خلينا هيك مناح. شو عم تحضري البرنامج كيف؟ ايه يا عم، ايمتى بتفوت انت؟ انا خميس او اربعاء. يا الاربعاء يا الخميس. ايه، يا الاربعاء يا الخميس. يعني هيدي الجمعة. شوفي شوفي، انا لما دخلت كان في final رابع، يعني انا دخلت صبح وفي الليل كان كاين final يعني. والحلقة تبع شو اسمه تبع الجمعة كانت semi final، يعني كل semi final بعده بشي 5 ايام final، صح؟ صح. يعني انا دخلت final رابع، يعني دخلت صبح وفي الليل سووا final، يعني يا teaser يكون يوم ثلاثاء ودخولي يكون الاربعاء او خميس، واحدة من الاثنين. يعني يلا قربت. قربت قربت يعني، بس دغري يعني مر الوقت. ليك دغري عم يقطعوا الحلقات. ايه كتير كتير. عم تحضري ولا ما عم تحضري؟ make up تبعها clean هيك مرتبة، فهمتي كيف؟ okay ايه. يعني مش style هذاك البلدي. like اعطيك، يعني قالوا لي اعطينا مثل من هون من هذا الشيء، like هذاك ال vibes تبع كيندال جينر هيك. ايه فهمت عليك. بس. ايه شو كمان مواصفات؟ بس هيدا. هيك بس جسم حلو شعر اسود. شو؟ قلت لي جسم حلو شعر طويل واسود، ايه شو كمان بالوجه شو بتحب؟ والشفايف، بحب الشفايف. شو بتحبهم؟ يعني مليانين. هيك مرسومين فيهم رسمة؟ هي الا منفوخين هيك. ضحكوا في ال comment. أنا ما بحب أنا هذيك اللي عاملة هيك. ايه صح، انه هيك شوية رسمة شوية رسمة كمان، مش حلو ال over ابدا، مش حلو كمان. هي شوي هيك هيك. انه شيء منه. إيه. Guys بعد وردة. طيب بحب شفايف السماويات هذوك. بتحب السمرة ولا الشقرة ولا الحنطية ولا شو؟ لا أحب البشرة، ما عندي مشكلة معها، يعني بحب السمرة والبيضة. Okay. بس أكثر شيء يعني اللي تكون بيضة، مش بيضة يعني وشعرها أسود. حلو. فهمتي كيف؟ حلو. وهل لقيت هيدي المواصفات بالبرنامج؟ ما بقدر أقول هلا لا لا. لسه بكير شوي. وانتي احكي لنا مواصفات الشاب يعني هيك، يعني كأول انطباع يعني. حكيتهم يعني 100 مرة. قلت كثير عن المواصفات. بلكي غير. لا بحبه هيك أسمراني طويل، أطول مني أكيد يعني، هيك طويل، راكز، لا بحسب له حساب، بيعرف يحكي، بيعرف يتصرف، بيعرف يهتم بالبنت اللي معه، هيك يعني. انت كذا مرة كنت تقولي أنا بحب شبلة ايدي. كاريزما، نضيف. شو قلت أنا؟ انت تحبي اني شبلة ايدي. طب شو؟ انت قلت لك كذا مرة في البرنامج كنت تقولي يعني أنا تأكدي على إنك تحبي شبلة ايدي. تقيل، ايه صح، تقيل أكيد. مش كل ما شاف وحدة يخشى. صح. وهيك يعني. وشو انت لقيتي في البرنامج؟